أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بيات أصلي. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم دیتا وہی بیات اصلی اس بیات خیام. فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما بيات نوا. فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما بيات شوري. فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. بیات شوری حجاز نہ شروع کی گئی. فأخذ تیتا حجاز ہوئی او آخر کے بیا بیات شی. فأخذهم الطوفان
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. دم بیات شوریو اس بیات حسینی دویم بیا د سر نه چې قاریان شروع کوي یا بیات حسینی شروع کوي یا رست. بیات حسینی اصل کې ابتدا کې رست ده، نو که وقف د په بیات کو نو بیات حسینی بشي، او که وقف د پر رست مقام باندې کو نو بس رست بشي. رست روان شي په بیات درېږي. کم مقام چې په هر مقام روان شي او په کم ادريږي دا به د هغې فرعي. تاسو پوه شوئ؟ اوس ګوره بیات موږ وایو حسیني، نو شروع به د رست نه وکړو، ختم به په بیات. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. دا رست دا بیات. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. دا ټول مقام البيان ده. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له. إليه ترجعون. فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له. إليه ترجعون. دي توي مقام البيان. کله د بیات مقاری سب څه کوي منتقل کیږي رست مقام ته. لکه قاری چې کله ابتدایي آیاتونه وي او بیا بیات شوري وي. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. اس مقام الرصد
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له. لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له. لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله. لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله. لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. بيات كلج التلاوات ختمين بمقام البيات بس ختمين. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
إليه ترجعون.